مشايخ الزويعري، السلام عليكم. المحفوظ اكبر مني. اهلا وسهلا بكم، اهلا وسهلا. ان شاء الله باكر ولدنا ينورون ان شاء الله. والله ان شاء الله، ان شاء الله، بس احنا بهاي الشباب ما نتمنى الفوز. لا، ما نتمنى يا صراحه، الشباب ذول ما يفيدون. ارجع عدنان درجال، ارجع سيد سعيد، ارجع احمد راضي، ذولا ارجعهم، ذولا الزلم الخشنه. شنو جايبين لي اطفال ما يعرفون؟ يعني صراحة انا ما اريد اسيب، يعني صراحة ذولا. يعني علاء عبد الزهرة ما يفيدك؟ يا اخي علاء وينه علاء؟ يونس محمود. يونس، اي صح، يونس احنا نسميه. يعني يونس محمود احنا جاب نسميه كاس آسيا. انا حاجيك. فوز. انا احنا نسميه يونس الهارف الذيب. عفوا. يعني احنا يونس، لا، يونس هو يعني ما ناكرين. لا، زين ومرتب، لا. هم الشباب كلهم ما نكر. لا، مثل هسه علاء عبد الزهرة ومثنى، ذولا احنا يعني وين الاصالة العراقية؟ احنا يعني شو رب الشعر يا اخي؟ شو رب هاي؟ بعد انت المدرب جايبين لي مدرب اجنبي. يا أخي. طبوا له 11 لاعب، شنو 11 يا لاعب؟ اخي هي موضة عندنا احنا. شنو موضة؟ كم يعني كل الشباب. اخي شنو عوف الشعر، الساعة هاجيك على المدرب، انت لا تقلب، روح مع الوالد. طب له 11 لاعب يا اخي، قل لهم 11 لاعب، قل لهم 11 لاعب، طب له 12. ابو جاسم، ابو جاسم وقع. يا اخي. يا اخي ما يصير، ما يصير. كل اثنين. والله جاي نحرق مثلاً. ابو جاسم يا اخي، والله يا صراحة انا حرقان. طب له 15 لاعب، طب له 14، جولشي انا اخلي بالجول جولشي، مو جولشي واحد. أنت مو عمي عمي، هسه احنا حديقة هالقد مخلي اربع حراس، اربع حراس بحديقه. حديقة كبيرة بس هاي ساعه. خمس طوبات. إيه بس. خمس طوبات، خمس طوبات. ترى اليابان غوله، اليابان غوله باكر. يا اخي أنت فريق. اقول لك. شنو؟ الباصات هاي شورتاتهم ما نريدها. إيه، اسمع. الباصات ما نريد، نريد سراويل، عوائل تتنوع. وينك وش حكي؟ لا، نريد سراويل، احنا جايين. جايين احنا عارفين. وينك؟ انت مستنطر تقول اريد عمو أريد بابا. عمو بابا مدرب يعني عمو يرجع. بابا هو كان يلبس الشباب كلها. لا لا لا. عمو بابا قال لكم اعلام. لبسان اعراض لبسان. قالوا ميت، كذب، ما ميت، كذب، ما ميت. ما عدل. طلعوه بالإعلام. لا لا لا، عدل عدل عدل. ملعب الشعب يا لا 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 لا. ملعب الشعب باني طابوقات يقولوا لك حتى تحكي صديق. الشيخ لا طلع. عمي عم بعد الشباب، هذا الشباب عمو بابا ترى عدنان درجال رجع شو ملعب على عدنان الحين. درجال غير جاي يدرب قطر. يا اخي عوف قطر، نعطيه فلوس، شنو قطر يا اخي؟ نعطيه يلعب لنا. هاي راضي الشيخ وين راح؟ عمو بابا وين راح؟ هسه تقول له ميت، عمو بابا يموت، تحكي صديق كذي. اخوي هسه احنا ما نطول عليك، باكر طب لنا جولشين ثلاثة على مو يسدون شو اسمه، ماكو ننزل بسلاحنا وين على الوالدين يجب على المنتخب. مو وضعية والله مو. شنو مو وضعية من جانبكم انتم؟ تقول دينارين. يعني اللعبة حتى لو عندك بالعراق تقدر مثلا انت تقول انكض وين اسلحتك. الإشكال؟ وين وانتم شيوخ عشائر وين؟ تودون شبابكم. قطر ما نقدر نروح له، خلها ببالك. نودينا قوامه. على بحر كنا نروح. نقامه. قام ذا ما يشرح. قام. هو فايز، شكو يريد يجينا واستراليين ترى كيكيه استرالي، ما تقدر نلعب لهم سمر. احنا بس انا قلت لك السراويل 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 السراويل، فشل، عيب، عوايل جاي شيخنا تتوه. شيخنا عوايل الكاميرا. نريد بجايم يلبسون. اي يا اخي مثل ما يا أخي تصنع الباص مو اصنع يا أخي لك ما بجامه، اصنع لك بجامه، ما يصير هيك. مثل ما تصنع الباص اصنع له بجامه. اي. ما يصير هيك. يا اخي مو يعني ناس عشاير يعني احنا. يعني انت ناس بس عشاير. عراقي. انا يعني ايران دولة اسلامية وهم جايين. لا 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 لا. اي. لا لا، بالسياسة. لا، دولة اسلامية يا اخي هم جايين يلبسون. واحنا شنو ما دولة؟ في. احنا هم دولة اسلامية. إيه، احنا بس دولة إسلامية، ناس شيعة. ما فضل، ما رخص. عفوا الطائفية. لا عاد ابو السعودية الدعيع من لابس له سروال ما حد حكى عليه، بس احنا من نلبس سراويل تحجون. يا اخي هم تقاليدهم ذولا، بس احنا ما عندنا تقاليد. عم احنا اسلام، شن تقاليدنا؟ رحمة على والديك، شن تقاليد؟ كون سواه 15 ب 15 اللواعيب. سوى 9 ساعات. سوى 3 ب 3، يعني عجيب، يعني بس 45 انتم دقيقة. العراقيين هذا. غمض انتم يعني وفتح. المشاكل. 45. احنا ترى نرجع على الاصول. نوصل ما نريده. انتم الشباب طلعت محمود نريده. انتم تمولستوا الشباب صراحة. يعني انتم وقتكم قبل ايش قد تلعبون انتم؟ استاد من رخصته. احنا على هوانا، يعني احنا كانت عندنا جاعة كبيرة نلعب بها 15 16. استادي استاد اوقف. يعني لا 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 لا، ما رخصتك، ما رخصتك. احنا نطالب خليهم قريتنا ياخذون اللواعيب، ليش هيك؟ قريتنا والله بها حسن اللواعيب. يوسف. حسن. كريم الحسن دول كلهم خوش محسن قادر المحسن هم. ودوهم انتم للاتحاد وخلي يشوفوا. انا اروح ينظروا ادلل قضيتهم. ادلل بلواعيبي يريد يجيني، انا ما اروح له. ويلبسون قنادر من هذا القطار. تدري اذا شات ما له وجهاتهم. اذا شات وين يوصل؟ يعني انت عندك رزاق فرحان لاعب المنتخب ما هو عرض أريد، ما هو عرض روحه. يعني أريد، انت مو اقول لك لعبه، بس اقول لك هو عرض عشيرة روحه. الزواعرية. عرضوا لواعيبكم. يبطل الظاهر الحكي وياكم بعد عمه. عشيرة الزواعرية احنا. يا مدير البزاز قل له عمامك قاعدين، لا شو لا. احنا ترى منتهين. حراسة. هاي الرياضية، ان شاء الله، ان شاء الله احنا. اي بس انت من احنا ناشدكم من عن طريقكم انتم الخيرين قاعدين حرام عندي ست جهال لا. خلي بس تعالونا لا غير مالتنا. خلينا ان شاء الله ازر المنتخب الوطني ان شاء الله. ان شاء الله انا ازر منا ذول اللواعيب الشباب مالنا. يا اخي مثل ما ان قلت. شاء الله تجي قناة الزويعريه. تشوبلس. ان شاء الله. خلي يلعبون بتشوبلس. اي يا اخي. ليش هاي قنادرهم؟ اخف قنادرة تشوبلس. يعني حتى انتم باكرتم كشيوخ اللي هو بس خاف وياي. العراقي وياي. يفوز ان شاء الله. وياي. ان شاء الله مو وياي. تلومون. اخابرك. يعني مو لا تقرب. تلومون ان شاء الله. لا، لا. السلاح ترى احنا الرمي احنا ما نرمي عتشون، نرمي مو كان ما كان نرمي عتشون. يا اخي الدوله. استاذ من رخصتك، القنادر احنا هاي بوتيناتهم ما بيتها تشوبلس. بوتينات. حتى الى بيه فقط يروح الفطر، يعني بيها يا اخي شغلات اتحفالهم. زينة. اليابان ترى اتحفالهم. اتحفون، ايه اتحفون متحفي. ليش البوتينات والله ما يقدرون يقوم ويطيح يقوم وما نلعب لنا فرقة. الى اكو صبخه باليابان يشوفون صبخه. يسكر ترى يتعصب. ان شاء الله ان شاء الله. ما يصير، واحنا مشكورين قناه الزويعرية. نشكركم جزاكم الله الف الف خير. أهلاً، أهلاً منصورين وسهلاً، بعون الله. أهلاً وسهلاً. هاي. ان شاء الله ننظر هذا المنتخب الوطني ان شاء الله. نعم زملائي في الاستوديو، هنا تنتهي مع احد الشيوخ الزويعريه من قضاء الرفاعي مالك الاغلمي، الزويعريه الرياضيه.